السلام عليكم، إن شاء الله في هذا الفيديو راح أحكي عن موضوع متلازمة القولون العصبي irritable bowel syndrome. إن شاء الله في هذا كمان الفيديو راح أحكي عن تجربة شخصية أنا مريت فيها بسبب القولون العصبي لمدة 5 سنوات، وهذه خلال ال5 سنوات عملت كثير من المشاكل بالنسبة لي صحيا ونفسيا، وكانت الإصابة اللي أنا فيها بالمرحلة الرابعة اللي هي تعتبر من أصعب مراحل القولون العصبي بسبب إنه الأعراض اللي أنا كنت أمر فيها. طب شوفوا القولون العصبي، مرض القولون العصبي هو مرض يصيب الجهاز الهضمي تحديدا في جزء القولون الامعاء الغليظه، وبالتالي بسبب حدوث انقباضات غير طبيعيه في القولون تؤدي ذلك الى تهيج فيه، والاعصاب الموجوده في القولون بترسل اشارات للدماغ بانه في هناك مشاكل، وبالتالي الدماغ بيرسل انه في هناك الم عشان الانسان يشعر في عنده شيء غير طبيعي في جسمه. الالم الميكانيزم تبعت الالم الاليه كلها عشان الانسان يعرف انه مصاب بشيء. فعشان هيك القولون العصبي وظيفته انه بيطلع من الامعاء الدقيقه في الاكل المهضوم وصار فيه امتصاص، بعديها بتطلع القولون العصبي، بالقولون عفوا في القولون الامعاء الغليظه يتم امتصاص السوائل الماء والباقي والالياف، وبالتالي خلال العمليه خلال رحله الاكل المهضوم في الامعاء الغليظه بصير امتصاص لحتى يوصل الى المستقيم، ومن المستقيم يخرج بعمليه التبرز. طيب في القولون العصبي اللي بيكون مصاب بالقولون العصبي، هاي العمليات ممكن تمشي لانه مقسم القولون العصبي لاربع اجزاء، منها انه القولون العصبي مصاحب للاسهال، القولون العصبي مصاحب للامساك، القولون العصبي مصاحب للامساك والاسهال مع بعض، والقولون العصبي الاخير المسؤول عنه اكثر شيء في الصحه النفسيه اللي انا بركز عليه في هذا الفيديو. طيب لازم احنا شايفين صار في انقباضات غير طبيعيه في القولون العصبي وادى ذلك الى حدوث هذه الالام. والاعراض اللي ممكن يصاب فيها مريض القولون العصبي اما يكون في ارتفاع الحراره، ممكن يصير في عنده تقلصات غير طبيعيه، اسهال، امساك، انتفاخ، ممكن يصير في عنده مغص، فهذا حسب كل مريض. طيب الاعراض انا كنت انصاب فيها طبعا يعني اعراض كثير متفاقمه، انه كانت تصيبني كل شهر 3 ايام، بعديها صارت تتفاقم انه كل شهر تجيني مرتين، بعدها تطورت لحتى صارت تجيني كل اسبوع مرتين، يعني فقط هناك يوم راحه، وبالتالي بعديها رحت عملت عمليه الزايده لانه كنت مفكر انه منها، وبالتالي للاسف ما كانش السبب منها، وظل اوجاع تجيني لحتى الحمد لله رب العالمين اتجهت للتشخيص الصحيح والعلاج الصحيح لهذا المرض، والحمد لله رب العالمين خلال السنه كامله ما جانيش اي تهيج للقولون العصبي، والواحد احسن صار من ناحيه انه بطل يفكر انه هل المرض راح يجيني ولا لا، هل ممكن اني استمر في انه يضل وزني زي ما هو، او انه يصير في يعني لا سمح الله تفاقمات اكثر بسبب انه الحراره والامساك اللي كان يصيبني والاسهال، وهذا بيؤدي الى كثير من المشاكل الصحيه. طيب ايش العلاج المتبع اللي لازم نعمله؟ اللي هو انه في الماده اللي موجوده في دماغنا شيء اسمه السيروتونين، هرمون السيروتونين هذا له وظائف كثيره، منها في الدماغ انه بحسن المزاج، انه هو مسؤول عن المزاج، مسؤول عن الادراك والوعي، في الجهاز الهضمي مسؤول عن الامتصاص والهضم الموجودات اللي في الجهاز الهضمي، لانه نسبه السيروتونين تخزن في الجهاز الهضمي بنسبه 90% و10% في الصفائح الدمويه. ايضا من وظائف السيروتونين زي ما كانت الصفائح الدمويه بتساعد على عمليه التجلط، ليش؟ لانه ممكن يصير فيه نزيف، وبالتالي تعرف عمليه التجلط يوقف النزيف، لكن اذا زادت نسبه السيروتونين في الجسم هذا بيؤدي لانه الواحد زي ما بنحكيها مزهزه، بصير في انه الواحد ادراكه ممكن يزيد او ممكن يقل، العمليه الجهاز الهضمي ممكن تسرع، يصير في عنده نقص في عمليه الامتصاص، عمليه الهضم، وبالتالي بصير في اسهال يزيد، او ممكن يزيد في عنده عمليه التجلط في الدم، وهذا بيؤدي الى مشاكل كثيره. طيب انا المريض انا دائما اول تشخيص لازم يعني اذا بدي احكي اي حدا يعمله بيجي بيشكي لي عنده قولون عصبي، اول تشخيص راح احكي له اعمل تشخيص البرين سكان اللي هو صوره للدماغ، بدي اشوف مستوى السيروتونين، هذه الصوره لشخص مش مكتئب، لانه الدراسات اكدت انه 90% من المصابين بالقولون العصبي بسبب الاكتئاب، حاله نفسيه. طيب هذا الشخص غير مصاب في الاكتئاب، شايفين انه نسبه السيروتونين المتوزعه بشكل كبير ومنتظم وموزع بشكل متساوي في الدماغ، وبالتالي هذا الدماغ اللي بيعمل بشكل طبيعي، لكن هذه الصوره لشخص عنده اكتئاب او انا بسميها عنده قولون عصبي.
لما نشوف القولون العصبي عنده على السريع رح نعرف انه نقص في السيروتونين ادى ذلك الى تهيج القولون العصبي، نقص في وظائف الجهاز الهضمي، نقص في المزاج، صار في عنده اكتئاب شديد ممكن يؤدي لا سمح الله، احنا عارفين الاكتئاب يؤدي الى الانتحار. الان لما نشوف احنا المريض اعطانا هاي النتيجه وشوف عنده نقص في السيروتونين، هون انا هسه ببدا اني اشوف هل في ممكن يكون في امراض ثانيه زي مثلا انه باجي بعمل له حقن شرجي منظار شرجي عشان اشوف هل في داخل القولون هل هناك تقرحات، هل في هناك نزيف، هل في هناك شيء اسمه كوليبس، او يعني زي يعني تكون في انتفاخات داخل عناقيد داخل القولون، وبالتالي هذه بتؤدي ممكن الى انه بسبب حركه الطعام داخل المهضوم داخل الامعاء الغليظه ادى ذلك الى انه يصير في احتكاك مع هذه العناقيد، والمنطقه القولون والامعاء الدقيقه كثير فيها اعصاب كثيره، وبالتالي يعني سهل الواحد انه يعرف انه في وجع او لا. فعشان هيك بعد ما نسوي له هذه الفحوصات مثلا انه القولون العصبي لما شخص ما يكونش عنده اي مشاكل صحيه اخرى، مثلا واحد بيجي يحكي لنا مثلا صار في عنده قرحه ادى ذلك الى انه مثلا بسبب صار في نزيف داخل المعده وادى ذلك الى الاستفراغ وذلك مشاكل صحيه جدا في الامعاء في الجهاز الهضمي، وادى ذلك الى انه تنعكس على الامعاء الغليظه وتهيج في القولون العصبي، او ممكن واحد يجي يحكي عنده مثلا جرثومه او يكون عنده في مثلا عمل عمليه قص معده، عمليه شفط الهون، بتؤدي ذلك الى انه ممكن يصير في التهابات في منطقه البطن وبيعمل على تهيجها. طيب هذه التشخيصات اللي انا بحب اني اطلبها من المريض عشان اتاكد هل هو مصاب بالقولون العصبي او لا. طيب ايش العلاج اللي ممكن نجي نحكي فيه؟ العلاج اللي انا بحكي فيه اللي انا اخذته ولزمت فيه سنه كامله شيء اسمه اسيتالو. مش عم نحكي عن الميكانيزم تبعه، مش عم نحكي عن العلاج، فقط نعرف انه هو هذا الدواء اللي يساعدني الحمد لله رب العالمين في اني ازيد نسبه السيروتونين في جسمي عشان الجهاز الهضمي يعمل احسن، وانه يحسن من نفسيتي لانه كانت بسبب المرض اثر على نفسيتي بشكل مش طبيعي، والحمد لله رب العالمين لما زاد نسبه السيروتونين طبعا في العقل صار الحمد لله اختفى المرض خلال سنه كامله. وهذا الدواء لا يؤخذ الا بوصفه طبيه، لازم المريض يروح على طبيب يشرح له الحاله، يروح يعمل له حكينا زي ما حكينا الصوره اللي حكينا عنها، يشوف نسبه السيروتونين هل هي مرتفعه او قليله، وبعديها هو بحكم. وانا كثير من الناس وفي الاردن ايضا بيشتكوا من القولون العصبي، حكينا عن هذا الدواء راحوا على المستشفى واخذوا الوصفه الطبيه وشربوا، والحمد لله رب العالمين لحد الان كلهم بيحكوا لي اختفى مرض القولون العصبي، اختفت اي مشاكل في الجهاز الهضمي. اتمنى في هذا الفيديو انه يكون افدتكم، واكتبوا لي اي شيء في التعليقات هل احد هناك مصاب بالقولون العصبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.